السلام عليكم، كي دايرين بخير؟ ان شاء الله في هذا البارتي هذا بالنسبه يعني للطلبه والناس ديال بالنسبه لاجير 1 غادي نشوفوا اخر بارتي في داكشي ديال لي زونسومبل وغادي نهضروا على الجداد دي كارتي لو برودوي كارتيزيان. قبل ما ندير التعريف غنديروا واحد المثال بسيط غير باش نفهموا شنو هو لو برودوي كارتيزيان. وغادي ناخذ واحد المجموعه، ها مجموعه او وغادي ناخذ مجموعه اف. هاد المجموعه غادي ناخذ دي زيليمون، يعني غناخذ لي زيليمون ديالهم. مثلا غناخذ انا غير عنصرين، باغ اكزومبل عندنا 1 نا راسين 2. لونسومبل 2 يعني اف لي زيليمون سون مثلا موان 1 0. وغادي ناخذ لونسومبل الثالثه. هاد لونسومبل الثالثه غادي نبقى نجمع فيها، غادي نسميها بعد ما نعطي السميه ديالها، غادي نجمع فيها مثلا الواحد مع ناقص واحد و 1 افيك 0. انا غادي نكتب فيها لي كوبلي. نبداو بواحد، نقدر ندير واحد مع ناقص واحد، ولا نربط، يعني ربطت واحد مع ناقص واحد، ربطت واحد مع 0 1 افيك 0. هذا كيتسمى ان كوبل. لو كوبل 1 موان 1، لو كوبل 1 0. نمشيو لراسين 2. racine 2 moins 1, racine 2 0. Alors là, tu m'as dit, on dit l'ensemble E, ou on dit l'ensemble F, on dit واحد المجموعة جديدة. هاد l'ensemble هادي شنو فيها؟ فيها دي كوبل، الكوبل الأول، الكوبل الثاني، الثالث والرابع. هاد لي كوبل. إلا لاحظتوا هاد لي كوبل، إلا شفتوا هاد العنصر الأول اللي كاينين هنايا، هنا شنو كاين؟ واحد، racine 2, racine 2. هاد العناصر اللي مكتوبة في الأول فين كتنتمي؟ راها كتنتمي للأو. والعناصر الثانية هادو اللي كاينين في التالي فين كينتميو؟ للأف. ألوغ هاد المجموعة الجديدة كتسمى لونسومبل أو فوا اف. شنو هي أو فوا اف؟ سي لو برودوي كارتيزيان دو أو et F. Alors, l'ensemble E fois F est constitué ناش كتكون من لي كوبل كتكون دي كوبل. انا ما غاديش نسميهم دابا واحد، ما غاديش غنسمي لي كوبل اكس واي. Donc l'ensemble E fois F est un ensemble constitué par les couples x y tel que x هاد x هاد العنصر الاول فيه خصو يكون كينتمي appartient à E et y appartient à F. Alors عندي l'ensemble E، عندي l'ensemble F وعندي l'ensemble E fois F اللي كتسمى le produit cartésien. D'abord on va la définition de le produit cartésien. Alors j'écris quoi? J'écris soit E et F des ensembles ou bien deux ensembles. يعني je dis المجموعات. D'abord on va la définition du produit cartésien. Alors on appelle le produit cartésien. شنو هو le produit cartésien ديال E و F؟ Le produit cartésien, on appelle le produit cartésien de E et F. شنو هو؟ Le produit cartésien c'est un ensemble. E un ensemble, F un ensemble, aussi E fois F c'est un ensemble. Alors on appelle le produit cartésien de F l'ensemble. هي المجموعة. L'ensemble ديال شنو فيه هذا l'ensemble؟ كتكون ايش؟ من دي كوبل. l'ensemble دي كوبل. انا هاد لي كوبل باش ما نسمي واحد ناقص نسمي الصفه عامه اكس واي. l'ensemble دي كوبل اكس واي tel que ما ننساوش هاد العنصر الاول اللي كيكون هنا فيه خصو ينتمي للمجموعه. ها انتما اي عنصر كاين هنايا هو اللي مكتوب هو الاول كينتمي له tel que x appartient à E et هاد l'élément التالي y appartient à F. وغادي نكتبها بواحد عباره رياضيه E fois F. قلنا E fois F un ensemble. حنا باش كنعرفوا لي زونسومبل كنديروا لي زاكور بحال هكا. l'ensemble ديال اش؟ ديال لي كوبل x y. كتكون هاد المجموعه من لي كوبل x y tel que شنو خصنا؟ x فين كينتمي؟ E et y appartient à F. Je répète le produit cartésien de E et F
هي l'ensemble كنعرفوا l'ensemble des accolades l'ensemble des couples x y tel que x appartient à E يعني un élément de E et y un élément de F مثلا الا خدينا المثال ديالنا هذا الا رجعنا للمثال هنا نكتب لكم E fois F ها هي ايكال دابا هذه مجموعه شنو غادي نكتب مجموعه كنديروا فيها لي زاكولاد l'ensemble ديال الكوبل شكون هما لي كوبل اللي فيها كاين هذا لو كوبل هذا عن موان زيرو فاصله نديروا الكوبل الثاني عن زيرو الكوبل الثالث racine 2 moins 1 وندير الكوبل الرابع نكتبو هنايا racine 2 0 alors هذا شنو كيتسمى هذا لو كوبل هذا لو كوبل سي ان élément de E fois F هذا ان élément de E fois F هو هذا وهذا مثلا كتبنا نكتبو غير مثال نكتبو هذا racine 2 0 هذا شنو كيتسمى عنصر من هذه المجموعه شنو هي عنصر الفوق ان élément ou bien je dis appartient ينتمي ل E fois F دابا نهضروا على بعض الخاصيات لي بروبريتي ديال لو برودوي كارتيزيان الوغ غادي نكتب انا هذه E fois F égale l'ensemble vide équivaut à يعني فوقاش كيكون لو برودوي كارتيزيان égale l'ensemble vide سهله الا كان سي سولمون سي الا كانت E هي المجموعه الفارغه E égale l'ensemble vide ou bien ou F égale l'ensemble vide هذه خاصيه الاولى الخاصيه الثانيه E fois F فوقاش غادي يكون كوميتاتيف égale F fois E هذا يعني نقدر نطلب الترتيب يعني هذه المجموعه هذه كتساوي هذه المجموعه هذه فوقاش سي سولمون سي E égale l'ensemble vide ou F égale l'ensemble vide ou bien aussi E égale F donc إلا كان عندي E égale l'ensemble vide ولا F égale l'ensemble vide ولا E égale F شنو كنستنتج باللي E fois F égale F fois E شنو واحد الخاصيه أخرى E fois F غادي نمشي لا ريونيون الاتحاد يونيون غندير هنا E fois G إيكال دابا غادي ندير خاصيه أخرى E fois F هذه المجموعه هذه الاتحاد ديالها يونيون مثلا G مثلا نديرو G fois F إيكال هاد لونسومبل هادي شنو كتعطيني؟ كتعطيني هاد لونسومبل هادي E fois F يونيون هاد لونسومبل هادي E fois G إيكال E fois وكندير F يونيون G لحقاش E هي اللي كتعاود هي اللي كتبتها هنا وكندير F اتحاد G نمشيو لهادي دابا شكون اللي كتعاود هي F دونك شنو غادي ندير E يونيون G E اتحاد G فوا ماذا F هذه خاصيه ديال الاتحاد ونمشي للخاصيه الثانيه ديال الانترسيكسيون E fois F inter G par exemple fois H égal هاد المجموعه هذه التقاطع ديالها مع هاد المجموعه هذه شنو كنعمل كندير E تقاطع G E inter G E inter G fois وشنو غندير دابا F intersection ولا inter H F inter H وهادو بعض لي بروبريتي ديال لو برودوي كارتيزيان خصكم بطبيعه الحال تكونوا ضابطين هاد الخاصيات ديال لو برودوي كارتيزيان مثلا واحد الملاحظه نديروها في الاخير ديال هاد لو برودوي كارتيزيان مثلا شنو غادي يكون عندي بحال هكا بزاف ديال لي زونسومبل مثلا عندي E1 fois E2 fois E3 فوا حتى لواحد ان او 18 او 19 يعني بزاف ديال المجموعات حتى سي ان برودوي كارتيزيان مثلا ملي خدينا او فوا اف قلنا شنو هي او فوا اف هو لونسومبل دي كوبل اكس واي هادو عندي بزاف هادو نقدروا نديروا لها واحد لا نوطاسيون كنديروا لها بحال هكا لو برودوي ديال او اي شكون هو اي هو هذا اللي هنا واحد جوج ثلاثه هاد اي منين بادي مثلا المثال اللي فيه بادي من ان فين كيتساوى بان كنجي هنا كنكتب اي ايكال ان يعني بادي من واحد وفين غيساوي ان يعني شنو معنى ديال الكتابه عوض ما نكتب او واحد فوا او دو فوا 3 فوا ان نقدر نكتب غير هاد الكتابه هذا الرمز هذا هاد لا نوطاسيون شنو كتقرا هادي لو برودوي هذا هو لو برودوي كارتيزيان ديال لي زونسومبل شنو سميتهم او اي دو 1 جوسكا ان هذا
راه واحد بحال هكا. دابا هاد لونسومبل هادي شنو كتسمى؟ هاد لونسومبل اللي كتبتها هنايا نعاود نكتبها هنايا لونسومبل I de 1 jusqu'à n est l'ensemble. واش هاد المره غادي نقول دي كوبل اكس ايكغيك؟ ملي كنقول دي كوبل اكس ايكغيك خصني غير جوج مجموعات، خصني مجموعه او فوا اف. ملي كيكون عندي دو زونسومبل كنقول هادي لونسومبل دي كوبل اكس ايكغيك. هادي ماشي دي كوبل اكس ايكغيك، شوف مني بالي عندي بزاف كنقول اي لونسومبل دي ان يوبلي فوالا. ان مثلا نقولوا باديه غير مثال باديه من 1 حتى ل 10. دونك شنو كنكتب؟ لونسومبل دي 10 كنكتب بلاص ان كنكتب 10 يوبلي. ها هي x1 x2 نسميتهم x3 jusqu'à xn. طيب كو هاد x1 فين كينتمي للمجموعه؟ راه كينتمي للمجموعه الاولى. ها هي x1 appartient à E1. x2 فين كينتمي؟ للمجموعه E2. x3 appartient à E3 إلى آخره حتى xn appartient à En. Alors شنو بغينا نستخدم هذه؟ ملي كيكونوا عندي لو برودوي كارتيزيان ديال بزاف د المجموعات بحال هكا، من مثال اللي خديت انا من E1 حتى ل En. عوض شنو كنكتبها؟ كنكتبها بهاد لا نوطاسيون هكا ولا كنكتبها هكا لو برودوي هذا كان لو برودوي ديال EI. هاد اي مني بادي من 1 ل N، هذه راه هي هذه نفس المعنى. دابا هادي شنو كتسمى؟ كتسمى لونسومبل. هاد المره ما نقولش دي كوبل لقاش بادي واحد من اي من 1 حتى ل N، كنقول لونسومبل دي ان يوبلي. شنو سميتي؟ x1 x2 x3 حتى ل xn. هذا الاول اللي كيكون هنا x1 فين كينتمي؟ E1 x2 appartient à E2 x3 appartient à E3 jusqu'à xn qui appartient à En. فوالا. دابا ناخذ ان اكزومبل واحد اخر. مثلا الا كان عندي اي بادي من 1 ل 3، انا كتب هنا لو برودوي دو اي tel que e de 1 jusqu'à n. شنو كنقول عليها؟ اي لونسومبل دي 3 يوبلي. ولا كنقول هي اي لونسومبل ملي كيكونوا غير هكا او واحد مضروبه في او جوج مضروبه في او ثلاثه، يعني عندي ثلاثه ديال المجموعات. شنو كنقول عليها؟ l'ensemble des 3 uplés, ou bien je dis l'ensemble des triplés. Des triplés. Maintenant x1, x2, x3. Tel que x1 في كينتمي ل E1, x2 كينتمي ل E2 et x3 appartient à E3. هذا غير المركب. يعني اذا كان عندي غير يعني البرودوي كارتيزيان ديال 3 ديال لي زونسومبل، يعني E1 فوا E2 فوا E3. شنو كنقول على هذه المجموعه؟ هذه المجموعه هي لونسومبل ديال هادشي دي 3 يوبلي. ولا كنقول بطريقه اخرى لونسومبل دي تريبلي، يعني الثلاثيه دي تريبلي x1 x2 x3 tel que x1 appartient à E1 x2 ينتمي ل E2 x3 appartient à E3. عندي ملاحظه اخرى. مثلا اذا كان عندي لو برودوي كارتيزيان ديال نفس المجموعه، مثلا غادي نقول انا او فوا او فوا او. مثلا هاد او راه تعاودت 10 مرات 12 مره الى ان ندير تعاودت مثلا ان فوا ولا ان تاعن. نقدر نكتبها هي او على بويسونس ان. مثلا اذا كانت تعاودت 10 مرات غنكتب او على بويسونس 10. شنو هي او على بويسونس؟ هي E فوا E 10 مرات. E à la puissance 3 هي E فوا E. وهكا كنكونوا ختمنا مع لو برودوي كارتيزيان وختمنا مع هذا الشابيتر ديال لي زونسومبل. من بعد ان شاء الله غادي نبداو في لي ريلاسيون بينير.